اخ يابا، اخ يابا، اخ يابا، يابا، اخ. انت الدكتور؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. قل لي بس انت الدكتور؟ ها دكتور، انا دا اسالك، دا اذكرك بشي. قل لي حضرتك الدكتور؟ لا، انا المضمد مالته. اخ يابا، لا عاد وين الدكتور؟ ها استاذ الله يخليك، انا مريض، دا اذكرك لو دا اسالك. قل لي الدكتور وين؟ الدكتور عنده شغل. لا عاد انت شنو؟ انا اللي راح افحص. بمكانه؟ ها هذا راح يجلطني هذا. هسه افحصني، سوي لي شارة. لحظة خل اجي يمك. اخ يا اخ يا اخ يا. انت شو عندك؟ راسي قام يوجعني ودخت على غفلة. اي. يعني عندك ضغط؟ اي والله. خلنا نقيس هسه ضغطك. اي يلا. هاي شنو؟ شكو؟ نسيت جهاز الضغط. وش راح نسوي لعد هسه؟ يلا مو مشكلة، خلني اقيس حرارتك. أنا حرارتي طبيعية ترى. ما يخالف، نتأكد. اخ يابا. زين بعد ايش صار عندك؟ أني قام ريقي يبس شوية. ها. حرارة زينة. ايه. ايه ريقك؟ قام يبس وكل ساعة اشرب مي. هاي عندك سكر؟ والله ما ادري. لا عندك سكر. يمكن. بلي عندك سكر. ليش تلح؟ الله يخليك، انت اللي تعرف، غير تقيس وتعرف. هسه حقيس السكر. يلا ايه. هاي شنو؟ شكو؟ نسيت جهاز السكر. لا حول ولا قوة. يلا مو مشكلة، خلنا نقيس حرارتك. اي مو قستها للحرارة وكل شيء ما بيها طلع. ما يخالف، احسن ما قاعدين. اخ يابا. احكيني بعد ايش عندك؟ كان اوقع لك على جامة وافلشها برجلي. يابا. ايه. لحظة. اها. اي والله حرارتك ممتازة. مو قستها قبل شوية يا استاذ. وقعت عليك الجامة؟ انا وقعت على الجامة وفلشتها. ها، وطب بيدك قزاز؟ لا برجلي طب قزاز. ها، هواية؟ اي هواية. ايش قد يعني؟ انا ايش بدري يعني، قابل راح احسبهن. يلا مو مشكلة، هسه طلع لك اياها قزازة قزازة. رحم الله والديك. بس قبلها لازم اضربك ابره مال قزاز. يلا تضربني ابره. خاف يطلع عندك قزاز. يلا. بس لا ناسي الابره. بدي اشوفها. لا هاي الابره. هسه راح نضرب ابره مال قزاز. ايه. يلا. هاي شنو؟ شكو؟ نسيت الاسرنجة. لا قوة الا بالله، لعد انت شكو جاي؟ يلا مو مشكلة، خلنا نقيس حرارتك. اي مو قستها للحرارة. نتأكد ايش عندنا قابل. اخ يابا. الحرارة ما تصعد. ها. طبيعية. الحمد لله والشكر. ايه. المهم هسه راح انطيك بنادول. ايه. ايه. تهدى. البنادول راح توخر الضغط والسكر والقزاز كله البنادول. تصير زين لا تخاف. ان شاء الله. اقول لك. قول. سعد شلونه؟ وعاد وينهم لعاد؟ يا سعد يا وعد. هاي شنو انت مو اخو سعاد؟ لا مو اخو سعد. يا معود انا خابرني سعاد. ايش قال لك؟ قال لي انا اخوي راح يموت، تعال بسرعة. يعني انت جاي على اخو سعد؟ لا هذا خطيه هسه اخوي يجوز مات. لا حول ولا قوة الا بالله. خلنا نروح له شوفه للولد. روح انا مو اخو سعد، روح. مشافى عيني. حبيبي. استاذ، يا استاذ. شكو؟ يا استاذ، نسيت هادي. هاي شنو شجاني؟ خذها وياك. رحم الله والدي. سلم لي على سعاد ووعد، وما اريد اشوف وجهك بعد. زين اسلم لك على معاد. سلم على معاد، سلم. اودعناكم حبيبي.